السلام عليكم يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبأحسن حال. طبعا الدرس ده هو الدرس النهائي في توتوريال ام اس وفي المنصات التعليمية حاليا، لأن بعد كده إن شاء الله هنسجل الجزء اللي هو الليرن بريس. تقريبا هما كده كده متشابهين جدا في موضوع ال ام اس، يعني كل واحد بيبقى متشابه مع التاني جوه نفسه. لما يضيف الكويز، لما يضيف مثلا السيرتيفيكيت، هتلاقي فيه تشابه كبير جوه. لكن بس هي مسميات واختلاف مسميات، ولكن ان شاء الله وعد مني شخصيا باذن الله، طول ما انت مشترك على المنصه بتاعتنا تستمتع بالكورسات. 1000 جنيه اشتراك سنوي واحد فقط، تاخد كل الكورسات اللي موجوده من دلوقتي لحد ما اشتراكك يخلص. يعني ممكن بعد سنه ان شاء الله يعني تلاقي فيه 7 8 كورسات موجودين في الوورد بريس، في الذكاء الاصطناعي، حاجات تانية كتير ان شاء الله. وبعلمك الحاجات العمليه اللي تجيب بيها فعلا فلوس. يعني الحمد لله احنا اشترك عندنا ناس، يعني ما شاء الله تبارك الله، عملوا 10000 جنيه من أول شهر. فأنت ليه ما تعملش يعني؟ فهي دي الفكرة. طيب احنا النهاردة الدرس اللي النهاردة هنتكلم فيه، وهنبقى يعني نشرح الموضوع باختصار فيه شوية. هو مقارنة الحاجات اللي موجودة في توتيو ال ام اس العادي بالتوتيو ال ام اس برو. حلو الكلام. طيب توتيو ال ام اس العادي ما فيهوش حاجة اسمها نظام الاشتراكات. خلاص، يبقى هنروح اول حاجه على السبسكريبشن او نظام الاشتراكات. بالراحه كده، نظام الاشتراكات ده معناه ايه؟ نفهم بس الحاجه ومعناها. نظام الاشتراكات معناه ان انا بجيب مجموعه كورسات معينه واحطهم في باكج كده كانه باندل بالظبط. هو متشابه مع الباندل، بس الفرق بينه وبين الباندل ان ده محدد بوقت وده مش محدد بوقت. يعني السبسكريبشن ده سنه، شهر، سنتين. عفوا، تعبان شويه بس. سنة، سنتين، 3 سنين، شهر، شهرين، يوم، يومين، براحتك زي ما انت عايز في موضوع السبسكريبشن. خلاص. طبعا هشرح لك الكلام ده بشكل نظري عشان انت مش معاك اللي هو النسخة البرو. طب لو حبيت انك تشتري نسخة برو، هي عاملة حاليا $30، تكلمني واوفر لك النسخة دي اصلية مرخصة طول ما الموقع بتاعك شغال. اوكي. طيب دلوقتي ده نظام الاشتراكات اللي احنا اتكلمنا عليه. طيب ازاي افعل نظام الاشتراكات على توتال ال ام اس برو؟ ببدا ان انا اروح هنا على توتال ال ام اس برو، وابدا اروح على حاجه اسمها السيتنج بتاعتنا. السيتنج بتاعتنا. حلو الكلام. ابدا ان انا اروح على اللي هو طبعا الغي الكلام اللي بيتكتب تلقائي ده. بروح على حاجه اسمها سبسكريبشن. هنا هتلاقي عندك اربع نظم الاشتراكات. ركز معايا. اول اشتراك انا عامله مثلا في المنصه بتاعتي ده، انا بص اللي بشرحه بكون منفذه قبل ما اشرحه. يعني انا دي من باب الامانه، عشان اكون شارح لك حاجه فعلا تفيدك في شغلك وتعمل لك فلوس. اول اشتراك معانا هو اشتراك فول سايت. فول سايت يعني على اي حاجه هتنزل على الموقع بتاعك، بيكون ب 1000 جنيه شهريا. طيب الحاجه التانيه اللي هو اشتراك في باقات معينه: باقه المتجر، باقه المواقع، وباقه تصميم المواقع التعريفيه، وباقه المواقع التعليميه. لو دخلنا هنا باختصار شديد جدا، هتلاقي هنا التايتل بتاعك اللي انت بتكتبه بايدك عادي جدا. البرايس او السعر اللي انت كاتبه محدده للكورس ده 1900 جنيه مثلا. اللي هيشترك هياخد سنه انتل كانسل، يعني بعد ما السنه تخلص الكورسات كلها هتقفل عندك اوتوماتيك. تمام. طيب انا عامل حاجه اسمها اوفر اسيل برايس، مفعلها هنا اهو. يعني هخلي الكورس ب 1000 لو انت اشتركت دلوقتي حالا. تمام. بعد اذنكم يا شباب، ثواني ولا كده. طيب ماشي يا شباب، فهتاخد الكورس بمثلا 1000 جنيه. خلاص، بتعمل سيف هنا. بعد كده تعمل سيف بالشكل ده. خلاص. في عندك بقى الباقات. يعني ايه الباقات؟ انت اول حاجه بتعملها بتضيف تصنيفات للكورسات. يعني في حاجه اسمها هنا كورس كاتيجوريز زي ما انت شايف هنا كده. بعد كده بتعمل ايه؟ بتضيف الكورس نفسه بقى من كورسز. ضفتهم هما الاثنين، بتروح تعمل بيهم حاجه اسمها ايه؟ الاشتراكات. هي لوجيك، يعني حاجه، يعني تطور طبيعي جدا. عملت تصنيف، التصنيف ده هو البوكيت بتاعي، حطيت فيه كورس. الكورس ده هو ده اللي انا هبيعه للناس باشتراكات شهرية او سنوية. خلاص. طيب بضيف الاشتراكات منين؟ سبسكريبشن. خش على السيتنج، ادد ا ممبرشيب، وتضيف زي ما انا ضفت بيه الشكل ده. هيفضل لك حاجة بعد كده، انك انت لو انت مش عايز انك تخلي الشخص ده يدخل على موضوع ان هو
يشترك في الموقع كامل، ممكن تقلل التكلفة عليه مثلا. هقول له مثلا هنا 1000، واعمل ايه اللي هيدفع كام؟ هيدفع 500 لو اشترك دلوقتي حالا في الباقة دي. وبعمل حاجة اسمها سبيسيفيك كاتيجوريز زي ما انا قلت لك. بتعمل حاجة اسمها تصنيف الكورسات، حط فيه الكورس بتاع المتاجر بس، كورسات المتاجر بس، سبيسيفيك كاتيجوريز، ليه اكسس على الاثنين دول فقط. وبتعمل هنا سيف، وبتظبط امورك. ده الجزء الاول من القصة. عملت تصنيف، حطيت فيه كورس، وعملت له ممبرشيب للدنيا اللي عندك دي كلها. خلاص، فالموضوع بالنسبة لك كده انت خلاص خلصت الممبر شيب بتاعتك. في حاجة بقى، الجزء التاني بتاعنا، الجزء التاني من الشرح اللي هشرحه لك كده درجا يعني، هو ان احنا ندي اكسس للعالم دي، او ندي اكسس للطلاب دول. هنعملها ازاي؟ اول حاجة، العميل بيكلمك بيقول لك انا عايز اشترك مثلا في باقة المتاجر ل 500 جنيه في السنة. عفوا معلش تعبان شوية. فانت حضرتك هتبدا تخش هنا على النسخه البرو، مش المجانيه، النسخه البرو، لازم النسخه البرو. تبدا ان انت تروح هنا على حاجه اسمها انرولمنت. انرولمنت يعني هدخل حد في انرولمنت الاضافه. وانا قسمت لك الجزء لجزء رقم واحد وجزء ايه رقم اتنين. الجزء التاني حضرتك هتعمل انرول ستودنت. طبعا هو بقى بيقول لك مثلا ايه، يا اما هو بيبعت لك ايميله وانت تسجله هنا باليوزر عادي خالص، او هو بيخش عند حضرتك على حاجه اسمها جوجل، على حاجه اسمها جوجل. تمام، تخش هنا سجل دخولك للموقع، هتلاقي هنا في جوجل. طبعا ما بيجيلكش كده، بيقول لك سجل عن طريق جوجل زي الموقع ما هتفتحه معاك. وتعمل حاجه، اول حاجه اسمها سيلكت ابلان. لو انت عايز تضيفه في خطه، تضيف هو العميل بتاعك في خطه، روح على سيلكت ابلان. هتختار، سيبك طبعا من الحاجات اللي بتظهر مرة واحدة، هتختار أربع، حاجة واحدة بس من الأربعة لكل عملائك. يعني عندك 1000 عميل، كل واحد هيختار له واحدة بس من الأربعة. أنا قلت إن العميل ده اسمه كذا، اسمه محمد، وهروح على باقة المتجر الاحترافي، هضيفه هنا، هو سجلته عندي على الموقع. هنفترض مثلا إن هو أي حاجة من اللي موجودة دول مثلا. تمام، خالد مهر ده مثلا. تمام. هضيف مثلا ده طالما ظهر لي كده، يعني معناها ان هو مش مسجل في الباقات التانية، مسجل ايميله بس على الموقع ومش مشترك في اي حاجة. فهضيف الايميل ده، هو باقة المتجر الاحترافي، وهبدأ ان انا اعمل انرولمنت للحساب ده. بمجرد ما الحساب ده هيفتح بمجرد ما الحساب ده، حساب هو خالد مهد ده، هيفتح في الموقع بتاعي، هيبدأ ان هو ياخد كاتيجوري اكسس، اللي هو ياخد قبول على الكورسات اللي في كاتيجوري المتاجر فقط. يعني مجرد ما اللي هو أستاذ خالد هيروح على كورس المتاجر، هيروح على، هتلاقي في حاجة هنا كده، مش مش اللي هي ادفع عن طريق انستا باي. هتلاقي في حاجة اسمها انرول ناو، أو ابدأ معايا. هيدوس كده على ابدأ معايا أو انرول ناو، هيبدأ إن هو يخش على الكورس بالكامل بالكامل. وبأكد لك هنا إن يعني التوتال ال ام اس برو هتاخد فيها مزايا محترمه جدا جدا جدا. خلاص، فانا طبقت لك كده مثال عملي على موضوع الانرولمنت والحاجات الحلوه تقدر تعملها في المتجر، او تقدر تعملها في المنصه التعليميه بتاعتك. وزي ما قلت لك قبل كده، دي حاجة للعلم بالشيء، توتال ام اس برو او المنصات التعليمية عامة بتكون منفصلة عن نظام الوو كوميرس خالص. يعني انا يعني انا اصلا ممكن ان انا الغي لك فورا اللي هو الوو كوميرس. طب انا سايبها ليه؟ سايبها عشان لو حد عمل عملية دفع ولا حاجة، يتوجه لفكرة ان هو حضرتك آه، ما تاخدش، ما تدفعش عن طريق الموقع، روح على الانستا باي، روح ادفع على الرقم ده زي ما انا شرحت في الدروس اللي فاتت. خلاص، فدي طريقة التسجيل اللي هي السبسكريبشن، بالاضافة اللي هي انرولمنت. طب اتحكم في الانرولمنت ازاي؟ اتحكم في الناس اللي دخلت في اشتراكات ازاي؟ هروح عندك على حاجة اسمها سبسكريبشن بالشكل ده. وهبدأ ان انا، لو انا مثلا عايز اقفل عليه الاشتراك او حاجة، بدوس على الجزء ده وبعمل حاجة هنا اسمها كانسل، وبعد كده ابلاي. بمجرد ما انا اعمل الخيار الحلو والظريف ده، هو كده الكورسات اللي عنده كانسل، اللي هو
الاشتراك بتاعه اتعمل خلاص، اتكنسل. فاهم ازاي؟ فانت مش محتاج الى انك تتحكم بس في موضوع السبسكريبشن اللي عندك. يبقى سبسكريبشن، الموضوع فيه سهل جدا، مش محتاج اي شرح زيادة. وخلاص ده الموضوع. تمام. طيب، الحاجة التانية اللي مش موجودة، الحاجة التانية اللي مش موجودة في التوتيور ال ام اس برو، اللي مش موجودة قصدي في التوتيور العادي، موجودة في التوتيور ال ام اس برو، هي الادون. الادون اللي هي الاضافات. الادون اللي هي الاضافات. يعني ايه الاضافات؟ يعني هنا ده السبسكريبشن خلاص لازم تفعله من هنا اولا عشان تبدأ تعمل اللي انا قلت لك عليه في الخطة اللي انا رسمتها لك دي. تمام. طيب، سوشيال لوجن. سوشيال لوجن معناها ايه؟ سوشيال لوجن معناها مش عارف ايه الصراحة كل شوية. سوشيال لوجن هنا معناها ان هو انت حضرتك بتربط الجوجل اثنتيكيتور او الاثورايزيشن بتاع جوجل نفسها علشان تخلي العملاء يدخلوا عن طريق جوجل يا اما فيسبوك. خلاص. طبعا الطريقه دي سهله جدا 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 جدا، وانا عملت عليها فيديو. لو رحنا كده مثلا على اليوتيوب هتلاقي هنا، ودخلت مثلا على القناه بتاعتي اللي انت لازم عشان تستفيد، يعني تستفيد من ايه الحاجات دي. طيب، عشان تستفيد يعني بالشرح اللي موجود لازم تشترك هنا في القناة عشان استفيد جدا يعني حقيقة يعني. طيب، هخش على الفيديوز وهتبدأ ان انت تبحث هنا عن، تكتب بس جوجل كده، جوجل، تعمل انتر. خلاص، هتلاقي هنا طريقة إضافة تسجيل الدخول. طبعا أنا بضيف لك تسجيل دخول على موقع تاني، بس هو نفس الطريقة. كل اللي عليك ان انت تبدا ان انت تخش على سيتنج عشان تضيف اللي هي الاوثنتيكيتور دي. هتخش على اوثنتيكيشن وتبدا تعمل هنا اللي هو سوشيال لوجن جوجل، وتكتب الايه الكلاينت اي دي الموجود واللي هيطلع لك لما تشوف الفيديو ده. طبق مع الفيديو ده وارجع تاني لو انت هتستخدم النسخة البرو. طبعا عايز تدخل عن طريق فيسبوك، هم صعبوها شوية. برضه شوف طريقة عن طريق السيرش. ابدأ انك شوف، اعمل سيرش كده شوية، اتعب نفسك شوية عن طريق تدخل عن طريق فيسبوك. خلاص. طيب، الحاجة اللي بعد كده في الادلز هي حاجات كلها سهلة جدا وبسيطة جدا. اول حاجة عندك الاساينمنت، هي الواجبات دي. طبعا دي بتبقى في كل كورس من الكورسات حاجة اسمها الاساينمنت. طبعا انا بشرح لك واوري لك بشكل عملي علشان الدنيا تبقى، يا رب يكون ماشي الدنيا بتسجل تمام، عشان الدنيا تبقى تمام معاك قوي. الاساينمنت حضرتك في عندك الكوركيولوم دي، في عندك حاجه اسمها اديشنال. خلاص. وهنا عندك السيرتيفيكات مفتوحه اهي، عندك الدنيا كلها ايه تمام. طيب، الاساينمنت دي اهي. تمام. طب ايه هي الاساينمنت؟ هي واجبات. واجب مثلا تقول له ان الواجب ده كذا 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 كذا، وهتاخد 10 درجات لو انت حليته، واديله مثلا توقيت ان في خلال 3 ايام لازم الاساينمنت ده يتحل منك. 3 ايام من وقت ما انت شفت الايه الفيديو. ممكن ترفع له هنا مثلا اي حاجه. ارفع له مثلا هنا، ارفع له مثلا هنا ده الواجب اللي لازم يحله معاك 3 ايام من غير ما تكتب هنا. يعني يا تكتب يا ترفع وتحل، الراجل يحل ويبعت لك. فيبان لك فين؟ فيبان لك هنا كده في الستودنت، يبان لك الاساينمنت اهي زي ما انت شايف ان والله انت عامل مثلا assignment. ففي فلان مدرس فلان هو اللي عامل ايه، هو اللي عامل الموضوع ده. مدرس الفلان هو اللي عامل الموضوع ده. تمام. او مثلا ايه طلاب، هنا الطلاب هم لما يجاوبوا هنا بيحصل فيه انتراكتيف او فيه تفاعل، فيجي لك ان الاساينمنت اللي تجاوب عليها هي هنا في الجزء. اوكي. طبعا عشان ما ضفتش هنا، يعني ما ضفتش هنا اي حاجه، يعني ده مجرد كلام عابر. ممكن نعمل كده. تمام. المهم يعني انت بتضيف الاساينمنت بتاعك فالعميل يجاوب عليك، فانت بيبان لك هنا في الاساينمنت الموضوع ده، والدنيا بتبقى ماشيه معاك زي الفل.
خلاص، فهنا الاساينمنت تقدر انك تعمل. خش على الادونز تاني. عندك هنا الجزء ده، مش عارف الايميل اللي كل شويه اتكتب ده. طيب كورس بريفيو، يعني ايه كورس بريفيو؟ يعني انا هنا في الجزء ده كده عندي مثلا اول سيكشن او اول جزء، انا ممكن اعمل عليه حاجه اسمها ايه، خيار كده، حاجه اسمها ليسون بريفيو. يعني الناس تشوف الناس تشوف الدرس ده بدون ما تدفع فلوس او تلتزم باي شيء، يعني عربون محبه. فكل كورس بيكون فيه الموضوع ده، كل كورس انت هتضيفه لازم يكون فيه الموضوع ده. اعمل كده 0 0، او هكتب اس او اي حاجه. تمام. تمام، ده كده الكورس بريفيو اساينمنت والحاجات دي كلها ايه، خلاص في الكلام ده كله عرفنا. طيب كورس اتاشمنت هي حاجات اللي هي اللي هي مع الكورس. يعني مثلا لو انت رحت هنا كده هتلاقي في حاجه اسمها ايه، اكسرسايز مثلا فايلز او حاجه، ده الاتاشمنت. وفي بره هنا في الجزء ده في البيزكس هنا كده لازم هتلاقي، لازم مليون في المية هتلاقي الاتاشمنت للكورس نفسه، هتدور عليها هتلاقيها يعني. خلاص. لازم مليون في المية، يا اما انت بتلاقيها هنا كده مع اي ليسون بتضيفه. واحسن لك انك تضيف يعني نصيحه مني، ضيف الاتاشمنت مع اي ليسون، خلي كل درس ليه الاتاشمنت بتاعه او ليه الفايلات بتاعته عشان تبقى الدنيا تمام. والفايلات بقى بترفعها هنا اصلا في الميديا الاول، بعد كده بترفعها هنا وتعمل هنا ايه ابديت زي ما انت شايف. خلاص، فنبدا ان احنا نروح على الريبورتس او التقارير اهي. موجوده هنا التقارير. التقارير بقى بيقول لك كام طالب دخل، الفلوس، مش عارف ايه، الديسكاونت، الناس اللي حلت، الكويزات، كل حاجه بتاعه التقارير بتبان بالشكل ده. تمام. كان بيقول لك مثلا والله اخر 30 يوم انت ما شفتش غير كذا، اخر مش عارف كام انت ما شفتش غير كذا، فالدنيا تبقى معاك زي الفل. بنروح مثلا على الجزء ده بتاع الايميل. مثلا الايميل ده مهم مهم بطريقه يعني انت لا تتوقعها. الايميلات دي مهمه جدا جدا جدا. هتخش على الايميل هنا هتلاقي بقى يعني ايه كل حركه العميل بيعملها، كل حركه حضرتك العميل بيعملها لازم يتبعت له ايه، يا اما ايميل يا اما بيجي له رساله عن طريق الموقع. طب يا اما بيجي له ايميل يا اما بيجي له رساله عن طريق الموقع. طب اعمل ايه هنا، اخش على الايميل وافعل كل الكلام ده كله واتاكد من الايميل اللي بيبعت. اتاكد من الايميل اللي بيبعت. ممكن اعمل ايديت هنا كده واظبط فورمه الايميل نفسه، اللوجو بتاعي مثلا شكله عامل ازاي، الالاينمنت بتاعه او المكان بتاعه، الالوان بتاعته. طب الايميل، مين الايميل اللي بيبعت، او ليه يعني ليه هو مثلا آه، مش @جيميل، عشان قلنا الايه الايميلات تتبعت صح. فزي ما انا قلت لك لما باجي ابقى اعمل ايميل او حاجه لازم يكون انفو الدومين بتاعي بتكون او دوت سايت. خلاص. فلازم لازم يكون اي ايميل غير الجيميل بتاعك عشان يبعت رسائل العملاء الناس تستقبل رسائله. تعمل بعد ما تخلص سيف تشينجز. فاللي بعد كده هو احنا قربنا نخلص خلاص. نوتيفيكيشن دي معناها ايه برضو؟ انا قلت لك يعني واحد واثنين، الاثنين دول يا اما بيضخ الرسائل دي عن طريق الموقع ان انت شكرا، ان انت شكرا انك خلصت الكورس، شكرا مثلا انك عملت كذا، شكرا انك التزمت للاخر. وبنبدا ان احنا لو احنا عايزين نعمل ايميل بيتبعت له الايميل عن طريق البريد الالكتروني في اول الرسائل. خلاص. طيب الحاجه اللي بعد كده الكويز امبورت اند اكسبورت. طب دي هنلاقيها فين؟ هتروح هنا على التولز، التولز بتاعتنا الادوات. في هنا حاجه اسمها ايه، امبورت اند اكسبورت. خلاص. طيب اروح هنا مثلا عايز اعمل ايه، اكسبورت داتا، عايز ان انا اصدر الداتا دي. طيب انا اعمل ايه، انفينيتي او انفينيتي اكسبورت. عندي مثلا كورسات والسيتنج وكيب داتا فايل وكيب مش عارف ايه، واعمل هنا اكسبورت. خلاص، هو هنا هياخد وقته ويحمل براحته ويعمل اكسبورت. ممكن اروح على موقع تاني فيه نفس النسخه البرو واعمل امبورت، بحيث ان انا ايه انقل الكورس من هنا لفين لهنا، بحيث برضو ان انا ما اخرش. لو انا مثلا بنقل كورسات ولا حاجه ما اخرش نفسي ان انا اقعد انقل الدرس درس وجزء جزء، ولا انا عندي حاجه باخدها من هنا لهنا على طول. عشان كده الناس كتير جدا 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 بيستخدموا موضوع التوتال ال ام اس في المنصات التعليميه بتاعتهم لانه قوي جدا جدا جدا. خلاص، هنروح على الادونز تاني نلغي الحاجات اللي بتطلع دي.
هروح هنا على حاجه اسمها الانرولمنت دي. خلاص كده كده على فكره سبسكريبشن لازم تتفاعل مع الانرولمنت عامه يعني. تمام. طيب السيرتيفيكيت، كل كورس بيكون ليه شهاده معينه. فاروح هنا على اديشنال، في حاجه اسمها تمبلت. تمام، ممكن تختار الشهاده اللي انت عايزها. خلاص، بتعمل بريفيو كده، والله دي الشهاده دي حلوه، طب دي احلى، طب مش عارف ايه. بتختار الشهاده اللي انت ايه عايزها وبتعمل سيلكت. طبعا هنا ما يبانش نفس التفاصيل، ما يبانش جون دوي والكلام ده. بيبان ان والله ده محمد خالد هو اللي اداك الكورس ده، لان هو المدرب بتاعك، والكورس ده اسمه كذا وانتهى في تاريخ كذا، واي توقيع واي كلام وعادي خالص والدنيا تمام. وانا عايز انا اعمل شهاده على كيفي، بعمل حاجه اسمها كاستم سيرتيفيكيت. وتروح تعملها منين حضرتك؟ تروح تعملها من، لو احنا رحنا مثلا على السيتنج، انا ما جربتش اعمل الصراحه كاستم سيرتيفيكيت دي لان انا ما بحبش اضيع وقت. بس هتروح اكيد على السيرتيفيكيت هنا. تمام، وتبدا ان انت اكيد في خيار يعني، اكيد في خيار كاستم سيرتيفيكيت، اكيد في خيار. بس انا انصحك نصيحه لله يعني، ابدا باي تمبلت موجوده، او ممكن ما تقدمش شهادات انت وراحتك خالص. والاحسن بقى انك انت تقدم الشهاده الطوليه. تمام، الشهاده الطوليه دي تبقى احسن بكتير جدا من العرض يعني. وبعد كده تعمل اللي هي الببلش. مجرد ما العميل بيخلص شغله كله على الموقع من حيث ان هو يحضر الكورس يعني، بياخد الشهاده دي اوتوماتيك على طول، بتظهر له طب شكرا خد الشهاده وحضرها. حلو الكلام. طيب كده انا عملت امبورت لكل الداتا عندي اللي هي الكلام ده كله. بحمل اهو التحميل ايه، بينزل بالنسخه اللي هي الزيب فايل، باخدها وارفعها على موقع تاني. خلاص انت كده خلاص. عشان كده بقول لك فعلا النسخه برو قويه جدا جدا. تمام. طيب نكمل بقيه الادونز بتاعتنا، قربنا نخلص خلاص. الباقي بعد كده كله سهل جدا. البريست كويستس دي اللي هو ست كورس بريكويستس. يعني ايه؟ يعني ما تخلصش الكورس ده، يعني ما تخلصش الكورس ده الا وحضرتك لازم تدخل كورس تاني بعديه. يعني انا مثلا عامل ايه؟ كورس المواقع التعريفيه، بعد كده المتاجر، بعد كده المنصات التعليميه. مش هينفع تروح للتعليميه الاول الا وانت مخلص كورس ايه؟ المواقع التعريفيه. فمن هنا انت لازم بتفعل الخيار ده، وبتعمل هنا في الكورس، بتروح هنا على البيزك، بتروح هنا على البيزك. انا مش فاكر بس مكانها بالظبط لان ما بستخدمهاش. هتروح يعني هتعمل الموضوع ده. انا بس ما عنديش وقت ان انا اشرح بكميه كافيه، عايزين نخلص الادون. فبتقول والله ان الكورس ده هو ما ينفعش تاخده الا لما تخلص ايه الكورس ده. تمام. فانت لوحدك كده، احنا خلاص خلصنا الجزء ده. فانت لوحدك كده هتبدا ان انت تنفذ وتتحرك في الموقع، وهتبدا ان انت تظبط الدنيا. طيب انتجريت اتش 5 بي تو اد انت مش عارف ايه اند انجيجمنت تو يور كورسز. انا مش شايف انها دي مهمه. دي طبعا لو الموقع لغتين لازم تفعل دي، ولازم تفعل اداه تانيه اللي هي الدبليو بي ام ال، تشتريها طبعا نسخه مدفوعه عشان تترجم الموقع اللغتين. فالموضوع يبقى معاك واضح والدنيا تمام. لو عندك اللغتين بتبدا ان انت ايه تفعل. لو عندك الاداه تبدا ان انت تفعل هذا الخيار عشان تبدا ان انت تترجم موقع لغتين. انا موقع عندي لغه واحده وراضي الحمد لله. نفس الكلام ويجلوت دي ترانسفير، اسمه ايه ده، ترانسليت اند مانج مالتي لانجوال كورسز فور، نفس الحكايه هما الاثنين واحد. بس ما تبداش ابدا بويجلوت دي، حتى لو هيديك 2000 كريدت مجانا ما تبداش بيه. ابدا بالدبليو بي ام ال، ده احسن خيار. ريستريكت كونتنت برو هيقول لك والله نزل الاداه، فانت مش محتاج الكلام ده كله. كده كده توتال ام اس بيحميك وبيحمي فيديوهاتك والامور تمام. عندك هنا جريد بوك تراك ستودنت بروجرس ويز ا سنترلايزد جريد بوك. مفيش مشكله لو عايز تفعلها تمام، مش عايز تفعلها زي الفل. انت بتتتبع حركه الستودنت بتاعتك او طلابك الموجودين. بوست انجيجمنت ويز سوشيال فيتشرز ثرو بادي بريس فور توتال ام اس. دي تقريبا بادي بريس ما عنديش علم بيها، بس هي تقريبا يعني اداه للتفاعل الناس بتكتب فيها يعني. فلما يقول لك انجيجمنت، زود الانجيجمنت. هيقول لك والله نزل اداه برضو، انا مش عايز الصراحه انزل ادوات. وكوميرس سبسكريبشن دي سيبك منها، بيد ممبرشيب سيبك منها برضه. احنا عندنا اصلا الاداتين اللي فوق غنوا عن الاثنين دول، يغنوني تماما عن الاثنين دول. انتجريت زوم انتجريشن
وجوجل ميت انتجريشن لازم يكون عندك اشتراكات فيهم هما الاثنين عشان تاخد منهم، عشان تعمل وصلة ما بينهم وما بين الموقع بتاعك. ودي تقدر تعملها بسهولة جدا عن طريق انك تبحث، تعمل سيرش كده بسيط: هاو تو انتجريت جوجل كلاس روم تو توتال ال ام اس. لان ما عنديش وقت حاليا إن اشرح لك المعلومة دي، وشرحها سهل جدا اصلا، يعني مش هتوه فيها. كالندر، لو انت عايز تعمل كالندر معين لكل الكورسات او تظبط الايفنت بتاعتك، برضه دي هتاخد منك وقت شويه، ولازم انت تبدا كل حاجه بايدك، مش لازم انا اشرح لك كل حاجه. جوجل ميت نفس الحكايه، برضه هتعمل بالظبط ما بين جوجل ميت وما بين المنصه بتاعتك، ويديك الاكسس برضه بعد سيرش بسيط يظبط لك الحاجات دي. مالتي انستراكتور يعني كذا واحد يشتركوا في كورس واحد، كذا واحد يشتركوا في كورس واحد، مش شرحناها قبل كده. ممكن مثلا انت بعد ما انا فعلت مالتي انستراكتور دي، هعمل ريفرش هنا، ممكن ارجع على البيز او البيزك، وابدا ان انا ايه الاثر ده ممكن ان انا ايه اضيف حد تاني، ممكن اضيف حد سيبك من الكلام ده. تمام اهو، ادي الانستراكتورز اهو. لو عايز اضيف مثلا انستراكتورز ايه للاثر، للشخص اللي هو الاساسي اللي منزل ايه الكورس ده. تمام. بس هو ده الموضوع. انا كتبت مثلا تم ولازم يكون واخد صلاحيه الانستراكتور كمان، بس انا عندي مش هحتاج الكلام ده. خلاص. فلازم يكون شخص واخد صلاحيه المعلم، وانت مفعل له حضرتك هنا اللي هو نسخه المالتي انستراكتور دي. وبعد كده هتروح على اي كورس تبدا ان انت تضيفه هنا كانستراكتورز. تمام، كانستراكتور. بس هذا هو الموضوع في شرح الادونز بشكل سريع جدا، بشكل مبسط جدا. في حاجه اسمها عندك كونتنت بانك، انت بتعمل هنا اسئله كتير جدا. يعني مثلا لو فعلتها، بص هي اشتغالات كلها، يعني هي مش لازم انت تعمل الخيار ده. بس هو يعني الموضوع وما فيه ان هو بيفعل لك كده، يقول لك ايه، اكتب الايه، create content once and use it across a multiple course. يعني اعمل محتوى كتير جدا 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 جدا، اعمل مثلا 600 سؤال، واي سؤال ينزل، اي قصدي كورس ينزل، حط ليه مثلا 10 اسئله، 20 سؤال، بحيث انك تختصر على نفسك، عامل زي يعني بنك الاسئله. خلاص، مش بنك المحتوى، هو بنك اسئله. تمام. طيب كورس باندل دي مش هتحتاجها لو انت شغال في حاجه اسمها نظام السبسكريبشن. انت هتحتاج باندل لو انت شغال مثلا بعيد عن السبسكريبشن. خلاص. الباندل العميل بيشتريه مره واحده بيفضل معاه طول العمر. فمثلا لو عايز انا اعمل كورس باندل ده، ممكن عادي جدا اعمل ريفرش كده، هتلاقي فيه اكيد خيارات ظهرت هنا. زي ما انت شايف اهو، كونتنت بانك ظهر، جوجل كلاس روم، زوم وميتنج والكلام ده كله، كل الكلام ده ظهر معايا. ولو انا رحت على الكورسز هنا، هلاقي برضه حوار الباندل ده ظهر معايا. خلاص. ف ال ستودنت اهو، كل الطلاب اللي موجودين عندك، كورس تيكن، والكورسات اللي خدوها، الكورسات اللي عليها اكسس، عليهم اكسس ليها يعني. خلاص. فالدنيا ايه زي الفل وماشيه تمام التمام. فهنا في الكورس باندل ده هتلاقيه في، هتنزل كده على الكورسات، تروح على الكورسات، هتلاقي في حاجه اسمها هنا نيو باندل. هتعمل نيو باندل، تبدا تحط الكورسات بتاعتك عادي، الكورسات اللي انت عملتها، الكورسات اللي انت عملتها مثلا. باندل باندل كورسات موجوده بالفعل هنا. ببدا ان انا اعمل اللي هو وان تايم بيرشيس، بس لا يشتريها مره واحده بس، مش كل سنه. وهضيف الكورسات بتاعتي عادي جدا عادي جدا، عايز الثلاث كورسات من اللي موجودين ادد. وهبدا ان انا احط مثلا ايه البيانات بتاعتهم، واحط مثلا بكام ريجولار برايس. هم مش اتنين ابدا مش اتنين ابدا نهائي يعني. بتظبط السعر بتاعك بقى، بتظبط السعر. السبسكريبشن لا، مش عايزين اي سبسكريبشن. وهنا الريجولار برايس خربان. فبنبدا ان احنا بنعدل الاسعار بتاعت بنعدل الأسعار بتاعة الكورسات نفسها الأساسية. خلاص. بنروح هنا كده، بروح أعدل الكورس نفسه. يعني أنا عامل مبيد هنا،
يعني هو مش هينفع بنظام الاشتراكات، يعني بص الاتنين ما يمشوش مع بعض، الاتنين ما يمشوش مع بعض خلاص. فلازم يكون عندك يا اما اشتراكات يا اما بندل، يا اما اشتراكات يا اما بندل، يا اما انك انت ما تشتغلش بنظام وان تايم بيرشيس اهو زي ما انت شايف، يا اما انك انت ما تشتغلش بنظام السبسكريبشن، لان السبسكريبشن هيمشيك على ايه؟ على خطه. لكن هتروح حضرتك على البندل هتلاقي الدنيا ايه؟ بايظه، وهتلاقي ان لازم تعمل وان تايم بيرشيس. دي مش واحد، عشان هو كان جايبها المره في الصفحه اللي فاتت انها واحد. هتعملها مثلا 5000 او 500. لو عملت انا 500 بالشكل ده، رحت هنا كده على البندل بتاعي، ورحت انا هنا كده على البندل، انا بوريك بس ان انت ايه، بقنعك بالطريقه انك يا اما تسخر الموقع كله، يا اما انك تسخر الموقع كله للاشتراكات، يا اما انك تسخر الموقع كله للبندلز. فعندك اهو نيو باندلز. فهنروح اعمل مثلا ايه فيو كده، او هروح كده هنا 3 كورسات اهو زي ما انت شايف. فانا طبعا شلت واحد وخليته بكام؟ ب 500 زي ما انت شايف اهو. خلاص. فانت هنا هتيجي هتعمل ايه؟ سبسكريبشن اونلي، لان احنا تابعين نظام السبسكريبشن. تروح للبندل ده وتقول له ايه؟ سيف از درافت او تلغيه، مش هيفرق معاك. خلاص. فيا اما ده يا اما ده، ما تمشيش ان هو انت عايز كل حاجه يعني لا، طالما انت هتخلي الناس تدفع فلوس، يبقى تدفعهم فلوس على حاجه واحده فقط، يا سبسكريبشن يا اما البندل، او ان هم يدفعوا فلوس كاش مقابل كورس واحد او كذا كورس. خلاص. فهو ده الاساسي معايا. كده اكون انا شرحت كل حاجه. طبعا عايز الغي حاجه بروح رايح هنا، واعمل هنا تراش، واعمل هنا ايه؟ ابلاي. طبعا انا كده شرحت تقريبا كل حاجه. الحاجه اللي انا ما شرحتهاش هو اللي هو الربط بتاع جوجل كلاس روم والحاجات دي. والله ما فيش اسهل ولا ابسط منها، ولكن انا عايزك بايدك انت، اعتبر ده الراسك مني انا شخصيا. طبق بايدك وابعت لي اللي انت طبقته في الكورس ده. واتمنى اكون انا فدتكم باقصى طريقه ممكنه. كده احنا خلصنا تويتر ال ام اس بكل ما فيه من آه، من زخانيق. تمام. فاضل حاجه بسيطه بس عشان اكون صريح معاك، واكون برضو ملم بكل حاجه معاك. انت في النسخه البرو حضرتك، في النسخه البرو مفتوح لك كل الكويزات. يعني انا عايزك تدخل على الكويزات دي، تكتب مثلا كويز واحد. خلاص. وعايزك تجرب كل الكويزات اللي موجوده دي، عايزك تجرب كل الكويزات دي. ونفس ما قلت لك، بس مش كونتنت بنك، اسمه بنك الاسئله. لان كونتنت بنك دي معناها بنك المحتوى، لا احنا بنك الاسئله. يا تضيف الاسئله كلها مره واحده وتختار من هنا، تفتح معاك الدنيا، تفتح معاك زي ما انت شايف. او انك تجرب كل الحاجات دي كلها. جرب وعيش. وانا مش همسكك واقول لك تاتا تاتا، لا لازم انك تجرب. ده سؤال صح ولا غلط يعني، مش محتاج حاجه. مالتيبل تشويس. تمام. اختيار من متعدد. هنا فيل ذا بلانك، املي الفراغات. شورت انسر، جاوب اجابه بسيطه. ماتشنج، هو متشابهين ولا لا؟ ماتشنج ده صور مثلا، او مثلا ايا يكن كويشن. يعني جرب. انا ما جربتش الحاجات دي، جرب بنفسك. شوف طبيعه عميلك ايه وجرب الحاجات دي. جرب الحاجات اللي على الجنب دي. ايمج ماتشنج مثلا اهو، او ايمج ماتشنج يعني في صور معينه لازم تختارها. حلو الكلام. فانت بقى بترفع الصوره. يعني الله اعلم الدنيا هتمشي ازاي. انا ما جربتش الحاجات دي، جربها بنفسك هتلاقي الدنيا ماشيه معاك زي الفل. خلاص. اتفتحت معاك الليسونز كده كده مفتوحه معاك، مفتوحه معاك الكويزز كلها، مفتوحه معاك الاساينمنت اللي هي في النسخه البرو. و آه، النسخه برو فعلا حرفيا هتفيدك جدا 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 في شغلك. وكده اقدر اقول لك ان انا خلصت الحمد لله رب العالمين بتوفيق ربنا سبحانه وتعالى المنصات التعليميه بطريقه او باستخدام توتيور ال ام اس. اشوفكم ان شاء الله باذن الله في درس جديد قريب باذن الله. السلام عليكم.